الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحدثنا في حلقة سابقة عن الدستور ومكوناته وأهميته. في هذه الحلقة نتحدث عن العملية الدستورية، أي نتحدث عن كيفية وضع الدستور الجيد الذي يضمن قبوله وشرعيته بين المواطنين. لأن إجراءات وقواعد عملية صنع الدستور تؤثر بشكل حاسم على محتوى الدستور ومدى قبول مكونات المجتمع له وإحساسها بشرعيته. وهي عملية معقدة وصعبة ومكلفة ومثيرة للخلاف أحيانا، إلا أنها عملية ضرورية وواجبة. وتمر عملية وضع الدستور بعدة مراحل، من أهمها أولا انتخاب مجلس أو هيئة تسمى الهيئة التأسيسية، تقوم بتكليف مجموعة من الخبراء والمختصين بصياغة مسودة أولية للدستور. ثانيا تقوم الهيئة التأسيسية بمناقشة الدستور والتصويت عليه واعتماد الدستور في صياغته النهائية. ثالثا عرض الصياغة النهائية للدستور على الشعب لإبداء الرأي حوله عبر استفتاء عام. رابعا في حالة الموافقة الشعبية على الدستور المقترح يتم الشروع في بناء مؤسسات الدولة وفقا لنصوص الدستور. وفي حالة عدم موافقة الشعب على الدستور المقترح يعاد مشروع الدستور إلى الهيئة التأسيسية لإدخال التعديلات اللازمة وعرضه للاستفتاء الشعبي مرة أخرى. لكن هذا لا يعني أن هذه هي الطريقة الوحيدة التي يتم بها إعداد الدساتير. هذه الطريقة تكاد تنطبق مع الطريقة التي سنطبقها هنا في ليبيا حول الموضوع. هيئة تأسيسية منتخبة تضع دستور تعرض على الناس، ثم يصوت عليه الناس أو يستفتى عليه الناس ويعتمد إلى. لكن قد لا تشكل هيئة أساسية، مجموعة من الخبراء يضعون الدستور ويعرض الاستفتاء مباشرة، أو تنتخب هيئة تأسيسية وتتولى هي كل شيء، بمعنى أنها هي الهيئة التي تقوم بوضع الدستور وصياغته وإصداره ولا يستفتى عليه من الشعب. أو في مثل الحالة التاريخية اللي حدثت في ليبيا أن الهيئة التأسيسية لم تكن منتخبة، كانت معينة من الأقاليم الثلاثة برقة وطرابلس وفزان، ثم أصدرت هذه الهيئة الدستور ولم تعرضه للاستفتاء. فبالتالي هناك طرق مختلفة ومتعددة، ولكن الطريقة الأولى التي تحدثنا عنها هي الطريقة الأكثر ديمقراطية والأكثر انفتاحا. بعد تشكيل هذه الهيئة وقيامها بكل ذلك، هل يضمن لنا إنتاج أو صياغة دستور ديمقراطي يحظى بقبول مختلف فئات الشعب ويعبر عن احتياجاتهم وطموحاتهم، عن احتياجاتها وطموحاتها هذه الفئات؟ لا، هناك مجموعة في الفكر الدستوري وفي الفقه الدستوري هناك والسياسي توجد مجموعة من المبادئ التي يجب أن تتوفر لكي نضمن للدستور ما تحدثنا عنه الآن، دستور جيد يحظى بالقبول والشرعية. أولا مبدأ الشمول، بمعنى أن هيئات صنع الدستور الهيئة التأسيسية أو غيرها تكون ممثلة لكل فئات المجتمع وأطيافه المختلفة، وأنه لا يتم إقصاء أي جماعة من هذه العملية بقصد أو بدون قصد. يعني لما تضع هيئة دستور لجنة خبراء وغيرها من الأشياء تضمن فيها هذه النقطة أنها تشمل كل مكونات المجتمع. وعندما نتحدث عن المجتمع هنا فإننا نتحدث في الواقع عن مجموعة من الأفراد والفئات والجماعات المتعددة والمتفاوتة قبليا ونوعيا واقتصاديا ومهنيا، وكل فئة أو جماعة لها مصالحها التي قد تتوافق أو تتعارض مع مصالح غيرها من الفئات. والوضع السليم دائما بالنسبة لأي دستور ديمقراطي هو أن يكون معبرا عن الطبيعة الفعلية لهذه التركيبة من كافة النواحي، وهذا هو شرط الدستور الجيد الذي لا يقوم بإقصاء جماعات مهمة
وذات تأثير، أو الإعلام من شأن جماعات على حساب جماعات أخرى. المبدأ الثاني مبدأ المشاركة، ويقصد بهذا المبدأ أن يطرح مشروع الدستور للنقاش الآن عبر وسائل الإعلام ومنظمات المجتمع المدني والمؤسسات الأكاديمية والعلمية لإبداء الرأي وتقديم المقترحات حول التعديل والصياغة. إذن ينبغي أن تقام الندوات وأن يفتح الحوار حوله، توسيعا لدائرة النقاش وإفساحا لمجال المشاركة فيه لمختلف المؤسسات والأطراف والقوى الوطنية، وأن يطرح الجميع آمالهم ورؤاهم وتصوراتهم، وأن ينتظم في هذا الحوار الرئيسي المبدئي جميع الفئات والشرائح المهنية والطوائف المختلفة في المجتمع في مناقشات جادة، بحيث لا يبدو الدستور شيئا مفروضا من أعلى. لا يبدو الدستور شيئا مفروضا من الأعلى. ومن الواجب توكيد أن شرعية أي دستور مقترح تستند على كونه صادرا عن المواطن بإرادته الحرة. لذا فإن التحجج مثلا بأن الثقافة السياسية للمواطن لا تمكنه من المشاركة الواعية في عملية معقدة من قبيل مناقشة وإقرار الدستور قد تفضي إلى أن يقتصر وضع الدستور على قلة نخبوية قد لا تعبر عن قناعات واحتياجات المواطن العادي. إن الثقافة والوعي السياسي محصلة عملية تعلم وتربية تتاح فيها للمواطن فرصة المشاركة الحرة يتعلم خلالها قيمة الحوار وثقافة الاختلاف والتسامح. إن العملية الدستورية بطبيعتها عملية تعلم وتدريب وتثقيف وتنمية وعي. مبدأ الشفافية، مبدأ الثالث. مفاد هذا المبدأ ضرورة أن تتسم عملية وضع الدستور بالشفافية، بمعنى أن تتم بطريقة مفتوحة يتسنى للمواطنين من خلالها إدراك ما يحدث في كل مرحلة من مراحل هذه العملية، وبحيث يعرفون كيف يتم اتخاذ القرارات ولماذا. والشفافية تقلل كذلك من شكوك المواطنين حول وجود أجندات سياسية خفية لبعض الأطراف، وتزيد من ثقتهم في العملية ونتائجها. وأخيرا المبدأ الأخير هو مبدأ التوافق. إن عملية وضع الدستور القائمة على أساس توافق الآراء ووجهات النظر هي تلك التي يتم اتخاذ القرار فيها من خلال المناقشة والتفاوض والإقناع، وليس من خلال تطبيق غير مرن لقواعد الأغلبية. إن تحقيق توافق في الآراء قد يتطلب وقتا لبناء العلاقات وكسب التفاهم المتبادل، إلا أن ذلك سوف يؤدي إلى صياغة دستور تشعر جميع الأطراف أو معظمها بشرعيته والرضا به واحترامه، كما أن ذلك يؤدي في النهاية إلى عدم سيطرة فكرة الرابحين والخاسرين التي تنتج عادة عن عملية التصويت، إلا أنه في حالة عدم إمكانية التوصل إلى توافق في الآراء يمكن اشتراط نسبة عالية من التصويت 75% مثلا أو الثلثين لإقرار الدستور، وهذا قد يؤدي نفس وظيفة صنع القرار بتوافق الآراء، لأنه يتطلب نسبة عالية من الأصوات الموافقة. وشكرا.